أنا أحمد شهير، طالب في كلية الصيدلة جامعة طنطا، مسعف ميداني من التحرير بداية أحداث الثورة. حضرت أحداث التعذيب، بداية من أحداث الثورة. نقدر نقول في عصر مبارك، عصر مرسي، عصر المجلس العسكري. طبعا في عصر مبارك كانت الانتهاكات كانت كبيرة جدا، وكان في تعتيم إعلامي كبير. المجلس العسكري كنا عانينا فيه فترة كبيرة، وكان في حالات تعذيب كتير جدا. يعني بداية من أحداث مجلس الوزراء كانت أبشعهم. أحداث العباسية تم التعتيم على أشياء كتير حصلت فيها. تم التعدي عليا أنا شخصيا في أحداث العباسية، وأنا لابس البلطو الأبيض داخل مستشفى الميداني. نركز بالنسبة لفترة رئيس محمد مرسي. الفترة الأخرانية بدأت نقول بداية من 24 يناير 2013. أنا كنت متواجد في الاتحادية، طلعت من الميدان. بالنسبة للاتحادية كنا متواجدين، الأعداد بدأت تزداد بعد العصر. بدأ ضرب الغاز، ما كانش فيه خرطوش أول يوم. كانت الحالات اللي بتتمسك كان بدأ العنف يظهر من أول وجديد. كانت حالات العنف ما كانتش متواجدة في الأحداث اللي قبل كده، زي ذكرى محمد محمود ما كانتش بالشكل اللي كانت موجودة فيه فترة 24 يناير و 25 يناير. العنف بدأ يتزايد يوم 25 يناير بالليل في ميدان التحرير. توجهت بعديها على ميدان التحرير. العنف بدأ من مين؟ من المتظاهرين ولا من الشرطة؟ هو كان وضع طبيعي ان كان في حالة من، مش عارف اوصفها لك ازاي. الناس كان مش عارف اقول لك ان احنا ما قلناش ان احنا نقلناها غير سلمية، لكن في بعض الناس كانت بتبقى متواجدة وبتبدأ تحدف طوب وبتبدأ زي ما في اي اشتباكات. لكن لكون الامن المركزي في شارع الشيخ ريحان بعد ما طلع على القصر العيني ويبدا يضرب قنابل الغاز بكثافه، مش مدي مساحه للمتظاهرين ان هم يرجعوا، ويبدا يمسك في المتظاهرين ويسحل فيهم. لو وصل قنابل الغاز في نص الميدان يوميها، مش مدي مساحه كافيه للمتظاهرين ان هم يتحركوا. معروف ان لازم حتى لو انا حاوط المتظاهرين لازم اسيب ثغره الناس تتحرك منها. مش انا قصدي اخش الم المتظاهرين عاطل مع باطل. يعني انت شايف كان العنف من الداخلية اللي هو مش بس اللي هو بيبعد المتظاهرين او بيحاول يفرقهم، لا ده كان استخدام مفرط للعنف، زائد اللي هو كمان قبض عشوائي وبيحاول قتل المتظاهرين او ارهابهم بشكل كبير. ده غير ان الاشخاص اللي هو عايز يقبض عليهم، هو لو عايز يقبض عليهم من غير اي عنف سهل. يعني عسكريا لو مسكوا شخص خلاص انتهت. ايه الداعي لان الشخص ده يترمى على الارض او ده ضرب مفرط ويبدا يتسحب على الارض ويتسحب؟ مفيش داعي لكده. هي بقت زي حاجه اتطبعت في الذاكره عندهم، بقت حاجه في الخلفيه الذهنيه لكل رجال الشرطه ان ده اسلوب التعامل مع المتظاهرين. يعني كان في حالات سحل وضرب المتظاهرين 25 يناير والاحداث كل الايام اللي بعدها، اذا كان في التحرير، في شارع الشيخ ريحان، او لما انتقلت للشبكات عند كورنيش النيل، او في الاتحاديه. كان الاستخدام بس كان الامن بيستخدم بس قنابل الغاز ولا كان بيستخدم خرطوش وحي؟ الغاز كان بيتم استخدامها. الخرطوش كان حالتين، ما خطاش حالتين او 3 حالات في اليوم 25 ما كانوش كتير. بدأ استخدام الخرطوش بكثافة، ويمكن كان الخرطوش هو التركيز الكامل عليه بعد ما تم اختطاف المدرعة بعد مسيرة السيدة زينب ووصلت الميدان. أي الاشتباكات دي تم بعديها في سيمون بوليفار ومن كورنيش النيل تم استخدام الخرطوش بكثافة. يعني الأمن كان بينتقم من المتظاهرين؟ نعم، الأمن كان بينتقم من المتظاهرين، حاجة زي كده بالظبط. كان قبليها كان استخدام الغاز الموافقة. أول ما تم اختطاف المدرعة ووصلت الميدان وبدأت الأمن المركزي يبدأ يجمع نفسه ويبدأ يتوجه تاني،
لكورنيش النيل بدأ استخدام الخرطوش وما توقفش من ساعتها. تقريبا كان كام حالة مرت عليك في المستشفى الميداني؟ هو يمكن من الضغط اللي كان علينا، ومن ناحية تانية لأن الحالات كانت بتبقى الأحداث موجودة على قصر النيل، على قصر النيل وكورنيش النيل. احنا صعب ان احنا نعمل مستشفى ميداني لأن المدرعات كانت في بعض الأوقات بتدخل من كورنيش النيل وتبدأ تدخل من قصر النيل وتدخل ناحية الميدان، واوقات بتدخل من سموم بوليفار وتدخل من جامع عمر مكرم. ما كانش ينفع نعمل مستشفى ميداني ثابته ونبدا نعمل تنظيم عشان نعمل احصاء لعدد الحالات، فما كانش في تنظيم كافي ان احنا نعمل احصاء للحالات اللي تم اصابتها بالخرطوش، لكن الحالات تتخطى 1000 حاله. كان في استخدام الرصاص الحي؟ في حالات، انا حضرت حالتين عن باب المحافظه، كان في مسيرة توجهت الساعة 12 بالليل أنا كنت متواجد فيها، في حالتين تم إصابتهم بالرصاص الحي. يعني الشرطة ما اكتفتش باستخدام قنابل غاز، لا استخدمت خرطوش ورصاص حي. طب وبالنسبة لحالات التعذيب، كان في حالات تعذيب في الوقت ده؟ حالات تعذيب اللي كان بيوصل لنا معظمهم مش عارف اوصفها هي دي شفقة ولا ايه بالظبط، لكن كان بعض الأطفال الصغيرين لما كانوا بيتمسكوا كانوا بيمسكوهم، منهم اللي بياخدوه ومنهم اللي بيمسكوا ويضربوا ويعذبوا وبعد كده يسيبوا. وغير كده كمان منهم بعض الناس كبار في السن كان برضو يتضربوا، كان اوقات بيسيبوهم. معظمهم اللي هم حالة واحدة او حالتين كانوا كبار في السن، يعني يتخطوا 50 سنة، اللي هم قلنا اتمسكوا من الامن المركزي واتضربوا واتسابوا بعدين. طب معظم الحالات كانت اطفال صغيرين. ايه نوعية الضرب؟ كان بيبقى مضروب ازاي او المنطقة؟ الضرب كان معظمه بالعصيان الامن المركزي. كان كلها معظمها كلمات على الرأس معظمها وعلى الظهر. دايما لازم أول حاجة ده يوقعه على الأرض ويبدأ الضرب بالبيادات. بالنسبة للأطفال الموضوع كان بيبقى مؤلم جدا، كان بتوصل لبعض الأوقات اللي كان بيبقى فيه جروح قطعية. العصاية ذات نفسها مش من الضربة هي اللي تقطع، هي بتعمل جرح قطعي، لكن من شدة الضربة ممكن تسبب الجرح. سواء الضرب سواء كان بالبيادات او بالعصيان ممكن بسبب حالات وفاة؟ قدامنا حالة محمد الجندي. محمد الجندي، انت قلت ان انت من الناس اللي زارت محمد الجندي في اول يوم في المستشفى. محمد الجندي كتقريرك كمسعف ميداني او طبيب، انت شايف ان محمد الجندي ممكن يكون سبب الوفاة حادثة عربية ولا؟ مستحيل. حالة محمد الجندي كانت كسور في الضلوع على جانبين، جانب الايسر دي اللي اقل حاجة. كان في ترشيح عالي في المخ وترشيح ونزيف في الغشاء الأم الجافية لبطن المخ. كان في بعض التجمعات الدورية المحيطة بنخاع المخ. الحالة كانت صعبة، الأمل فيها كان ضعيف، لكن احنا ما كانش في حاجة بعيد عن ربنا لحد ما توفى الله يرحمه. الحالة كانت غير كل ده بقى، غير كل ده طبعا الأسباب التانية اللي احنا جبناها، الناس اللي طلعت من الجبل الأحمر وشاهدت إن هم شافوه وتأكدوا إن هو كان موجود داخل الجبل الأحمر، ووصفوا حالته ووصفوا الجرح اللي كان في راسه من غير ما يشوفوه، من غير ما احنا نعرف هو فين أصلا، قبل ما يوصل، قبل ما نعرف إن هو في الجبل الأحمر. كان في وصف ليه كامل. يعني أنت كطبيب بتأكد إن محمد الجندي مات نتيجة للتعذيب وليس حادث السيارة زي ما بيقول مستشار وزير العدل أو غيره؟ وزير العدل قال إن تقرير الطب الشرعي ظهر، كبير الأطباء الشرعيين قال تقرير الصفة التشريحية لم يظهر، هيظهر منه 4. الكلام كله متضارب. أنت في البداية في النهاية بتحمل مسؤولية كل الأحداث اللي فاتت، وبتحمل المسؤولية الجنائية لمين؟ المسؤولية الجنائية سواء المسؤولية الجنائية أو المسؤولية السياسية. المسؤولية الجنائية لشخص رئيس الجمهورية دكتور محمد مرسي، هو المسؤول عن كل الأحداث اللي حصلت في الفترة دي. كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. دكتور محمد مرسي. طب هو أنت شايف الاستخدام المفرط للقوة الداخلية اتغير من أول الثورة لحد دلوقتي؟ كان في بدايات للتغير،
لحد ما تم تغيير وزير الداخلية. يعني في أحداث محمد محمود طبعا كان بدايتها مع جيكا، بعديها لما اتنقلت للقصر العيني بدأت الأحداث تهدى واحدة واحدة، بدأ الاستخدام يبقى القنابل الغاز خرطوش يقل، بدأ يبقى فيه تفاهم. اتنقلت لسيمون بوليفار، كانت أوقات بتشد وأوقات بيحصل عنف وسقط ضحايا وسقط شهداء، بدأت تهدى برضه في بعض الأوقات. ولما تعدينا وحاولنا نهدي الأمور في سيمون بوليفار كان في بعض القيادات الأمنية متفهمة وكانت بتساعدنا. يعني كان في ناس اتمسكت وقلنا لهم احنا هنتوسط ونوقف الضرب، ووقفنا الضرب واتفقنا ان الناس اللي اتمسكت 10 اتمسكوا هيتسابوا، واتصلوا مدير الامن ساعتها وقالوا في خلال ساعه هيطلعوا بالفعل. كان في بدايات لعوده الثقه، برغم ان كان في واحداث فيها دم، لكن سياسه التخوين لممارسه الاخوان المسلمين وبدايه من احداث الاتحاديه، احنا تناسينا ان كان الخلاف ما بيننا وما بين جماعه الاخوان المسلمين خلاف سياسي وتحول الى خلاف جنائي. الرئيس محمد مرسي رئيس زي ما قال كل المصريين ما ينفعش يطلع يتكلم ويهاجم مجموعه معينه وفي مجموعتين من الشعب بيضربوا في بعض. يوم احداث الاتحاديه من وجهه نظري اصعب احداث مرت من بدايه الثوره لحد دلوقتي. مش لعدد القتلى ولا لعدد الشهداء ولا قوه الاحداث ذات نفسها، لكن لبشاعه المنظر. ما ينفعش يبقى في طرفين من المجتمع بيقتلوا في بعض. ده اللي وصلنا ليه حكم الاخوان المسلمين. لو هتقول كلمة سواء للرئيس أو وزير الداخلية هتقول لهم إيه؟ أو لو هتوصفهم بحاجة هيكون وصفك ليهم إيه؟ أنا مش هزود على الكلام اللي هما بيقولوه. يعني الرئيس محمد مرسي طالع من جماعة الاخوان المسلمين دعويا، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعايته. الرئيس محمد مرسي بعد احداث الاتحادية طلع بيتكلم عن طرف ثالث زي ما كان المجلس العسكري بيتكلم، طالع بيشكر المجموعة اللي طلعت مساندته، وهو المفروض زي ما قال رئيس الحكومة المصريين. بالنسبة لوزير الداخلية انتوا اضطريتونا ان احنا نقف وما نحاولش ننبذ الناس اللي موجودة في وسطنا وبتميل للعنف. لما الاقي القوى الامنية اللي قدامي هي اللي بتبدأ تضرب الخرطوش وجنبيها واحد وبيحدف طوب بيحدف مولوتوف، انا مش همنعه. انتوا اللي اضطريتونا لكده. انا اقول ما ينفعش رئيس محمد مرسي طالع من جماعة الاخوان المسلمين الدعوية بيتكلم عن تطبيق الشريعة. كل اللي بيحصل في مصر في الفترة دي ليس له علاقة بالشريعة الإسلامية مطلقا. في أي حاجة حابب تقولها؟ في أي حاجة حابب تضيفها؟ اللي حابب أضيفه إن إحنا فرقناش كتير عن عصر مبارك، تغيرت الوجوه فقط لا غير. السياسات واحدة، السياسة الاقتصادية واحدة، هو ما عندهمش منهج اقتصادي واضح. بالنسبة للحالات المجال اللي احنا فيه فترة الثورة، بالنسبة لحالات التعذيب أنا شايف ما تفرقش كتير. يمكن على استحياء في بعض الأوقات، وظهرت على العلن في حالة محمد صابر، ظهرت الناس كلها. ما فرقتش كتير عن عصر مبارك على الشكل السياسي ونبضة الاستعلاء اللي كان وصل ليها مبارك. بالفعل الاخوان المسلمين وصلوا ليها ومع صاحبي قلنا خبطوا راسهم في الحيط. انا شايف ان مفيش حاجه اتغيرت، نفس مبارك هو نفس مرسي، مكملين ومفيش حاجه توقفنا بزيادة. شكرا.